عليكم الوالدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كي داير الصحيحه؟ ياك بخير؟ كي دايرة الصحيحه؟ كي دايرين الصحيحه؟ كي دايرة الصحيحه؟ ها بشرى جات عندي تشوفني، الله يشوفها الخير والسلامه. ايوا الاخوة راه حدا الدنيا. بان خالتك. كافي. عرفتي؟ هادشي سماكيتي. اش قالت لك؟ انا اختي راه مع الودنين ضروني مع واش كتبان خالتك؟ نبان انا كي الزلط. ايوا حنا المتتبعين اللي قال لك ما تقولوا لي، اللي قال لكم ما تقولوا لي. هي جات عندي بعدا جات تشوف لي. لا لا، كاين هاد المرض والله كلشي مضعضع. كلشي بنادم مريض والله. يحضر السلامة. هذا القمر ها هو ايوب يشد فيه. لا لا، كاين في الهواء داكشي، كاين في الجو. قال لك فيروس. كاين واحد الفيروس بحال بوحمرون تيقتل. هو اللي خصنا. عادي. هو اللي العظيم خصنا. تيقتل. كنا حنا مبرشعين ونزيدو. قال لك الا حسيتي براسك مريض ما تجيش للمدرسه. انا مريض. انت اسكت، انت اسكت، لما تمشي للمدرسة. سمعتي؟ قال لك اللي جا فيه كيخرج من المدرسة كيخصو ينتقل من المدرسة. قال لك هذاك بوحمر قال تيمشي للكبده وكيبوبش الكبده ويبوبش. تيبوبش. انا اختي هذا واخا قال لك مجالبه باقي تيقضي على هذا، قال لك والو. انا بعدا بلا ما تقولي واش قال لك هو شنو معقمات. انا شريته. كورونا نيت. بحال كورونا. هادشي كثر كل نهار. شوفي شوفي، راه هادشي اختي راه بالسيف ما يوقع هاد الخبائث. الشتا ما كايناش. الشتا ما كاينه وغضب الله لا عندكم احباباتي. واش الراجل اللي تيمثل راسو مرا باقي تجي شي شتا؟ واش المرا اللي تدير راسها راجل باقي تجي شي شتا؟ واش الراجل اللي تيتعاطى مع المرا راجل هذاك؟ الراجل هذاك. واش الوالدين اللي ما تيحترموهم الولاد ويسبوهم ويعايروهم ويضربوهم وتيغتصبوا والديهم يا رب السلامة. تجي شي شتا؟ واش الراجل تيغتصب بنته باقي تجي شي شتا؟ وزيد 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 وزيد. راه بالسيف اختي ما يعطي الله الغضب، راه ما نلوموش الله سبحانه وتعالى، راه ما نكذبش عليكم، راه الواقع هو هذا. راه الدنيا بتقولها، الدنيا بتقولها. الله يستر. قالتها الراجل قلت لي غادي وراه قالتها كيخلاها ولدك. قالتها قلت باقية. والله العظيم على ما تتمي غادي وتتلقاي وتتشوفي المثليين، انا ما تشفيت فيهم يا انت ما كتجاك على هادو كيدبروا راسو. واخا اختي بنادم راه هذاك. وهضري دابا على الخضرة والزيت اللي غلات، اش بيتي هادو؟ هادو عندهم صحابهم اللي تيصيروا عليهم. انا ما عندي حد، عندي الله والمشاهدين ديالي الله يخليهم واش بيتي فهادو كيدبروا راسهم دابا ينوضوا يديروا لي يحتاجوا يقول لك اش بينا وبين هادي. الله يعفو عليكم، الله يعمل خاطر دابا يستركم. دابا نمشيو غادا نمشيو لواحد الحاجة اللي بعيدة علينا ما واصلانا في شي. كيدبروا ريوسهم، كيدبروا ريوسهم. دابا انا باش يشوفوني. شوفي السردين اللي جاي 600 ريال عويناتو خارجين. تيقول لك هاني كوليني والله لا كليتيني. هضري على الخضرة اللي ولات غالية، هضري على التموين اللي ولات عندك، انت وليتي تتشوفي الحاجة ما تقدريش تشريها. هما هادوك حتى انت عاجنين عجينتهم وخابزينها ومطيبينها وقاعدين عليها. يا ربي تسمح ليا منكم، الله يعفو عليكم. برا راسك حتى هادوك اش خرجوا ما خرجوا من هادشي اللي غالي. بصح مساكن. عليا بالك لا كنهضر في واحد ما يتعجبش. نهضر على واحد بعيد عليا ما وصلنيش. ما يدري زعما وبان لي ربي. تنتمنى من الله يا ربي تهديهم طريق الخير. بينو وبين اللي خلقو هذاك، بينو وبين اللي خلقو هذا عندهم والديهم. ربي اللي غيحاسبو ماشي انت اللي غادي تحاسبي. انا غير هضرت هذيك. وهضري على راسك. هاني مريضة. اش بيني تهضري على الناس؟ هضري هضري على راسك، وهضري على حياتك، وهضري على وليداتك، وهضري على المعيشة اللي عايشاها انت، وهضري على الظروف اللي عايشاها. هما اللي ضروا راسو غينوض يهضر عليه ما غيسكتش. ما تيشوفوني المشاهدين ديالي كي عايشه. ايوا صافي، علاش ما نمشي نجبد وحدين كاع ما ساكن ما جبدوني بدا شي حاجة. كي دايرين حتى نتوما، كي دايرين الوليدات؟ الحمد لله، ياك باقي تشربوا على كاين يغليو الماء، حتى الماء راه غلا ولا تيجي غالي في المكانة. يلا وقولي كنقي خانز، خنزو عليك وتخلصي ولا فيه فيه واحد 6000 المذاق. ريال وسير شري قرعه الماء من الحانوت. ولا فيه واحد المذاق في شكل، واحد هذاك المذاق كي داير. ايوا رجعنا في الله، الله اللي غادي يشوف فينا ويشوف في جميع الناس اللي مساكننا ما بحالهمش، يا ربي امين. اللي بحالنا. الله غادي يشوف فينا، الله تيشوف في العباد ديالو وتيشوف في الفقير والمقهور. هادشي اللي كاين، حنا صابرين ما قسم الله. وربي غادي يفرجها، غادي ربي يرحمنا بشي شتيوه يا سيدي، يا ربي يا كريم. ما يعمل سيدي ربي يرزقنا ويرزقكم من كلشي الدنيا مريض، والآخرة. كلشي كلشي كلشي. الصيف راه زين، الصيف اختي. قال لك الصيف راجل ظريف. والشتوى مرا معفونه. مرا معفونه ومعكازه ومريضه، هي هادي. لا قالت لي بقيتي تخرجي. شي راه فردايه. الا كان البرد ما بقيتش الشقة تديري بشق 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 كما درتي ليه هو هذاك. وما الصيف تبارك الله غادي هبطوني وكسوه نسيكم وخرجي سيقي وخبي عليك السطل تاع الماء، ما تجي فين الدوري تبقاي راسك نشفتي. وعاودي سيقي وعاودي سيقي. اختي شفت الصيف زين واخا هكاك، واخا تتعرضي بالليل. لك كاشي لا بيسي غير ب 10 دراهم رخيص، كتعاودي تشري والله العظيم ولا زين وكلشي زين. المهم انا جيت عند زهره وهلا دا تيدوي. لا دا الاذان. الله يتم هادشي اللي بقى خوتي على خير ويحسن بالجميع يا ربي. ايوا وراه الدنيا ما دايما، الدنيا راه ما دايماش، واحد النهار نكونو حتى ما نكونوش. وياه. ولكن تكونوا في قبرك. هي مسكينه اختني باهيه مسكينه حتى هي توفات، كانت سلام طاحت مسكينه، جاتها مرضى طاحت، مشات دم الامانة امانته، كانت تضحك وتتلعب وتتنشط وفي الاخر الله يرحم مسكينه، الله يرحمها الله يرحمها ويرحمنا حتى حنا اللي حيين ويغفر لينا وليها ما قدمنا وما وخرنا يا ربي. ما توخر وما تقدم، ما قدم زعما كاين بنادم ما توخر. هادشي اللي كيقول الاهل ديالها الله يرزقهم الصبر من جهتها. ما دايما الدنيا ما دايم والو، راه كنا غادي نموتو، بنادم تيكون وقت تيطيح. oui بنادم الله يرزقهم الصبر ويرزق اهلها الصبر ويرزق الوليدات الصبر وخوتها والمشاهدين ديالها حتى هي مسكينه. وهذا هو حال الدنيا، صحاباتها وحبابها والميمه هي كلشي. الله يرزقها مسكينه الصبر من جهتها، والميمه وليداتها وميمتها. كما كان الميمه راه ما تصبرش على بنيتها. وياه حيت حنا عشنا هاد المرحلة، عشناهم مع امي، عشناهم مع امي. ايوا دايما الله ما يدوم الا وجه صدر ربي. قال لك احنا فوق الارض، احنا غادي فوق الارض وتنضحكوا وتنلعبوا كلشي، ولكن واحد النهار غادي نكونوا تحتها. تحتها، ولكن تيقول لك دابا انت عايشه هنايا ولكن ما عرفتيش فين غتموتي، واش غتدفني في هاد البلاد ولا في شي بلاد اخرى. ندفني في طاليان، اما المغرب ما بقاش. هذا داك يضرب ما بيا تاني. هانتوما الدنيا تتتش صافي. الدنيا تتتش. عرفتي علاش؟ حيت طلع لك عاد اللعبة هذاك خاطر على اوكي في طاليان. شعل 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 شعل. يلا الله يستر يا ربي. دنيا قال لك دارت الدوش، قال لك دنيا دارت الدوش. ناري على هذا الله يستر. لهم تتبكي ولا تضحك. يلا اخوتي الله يعاونكم. ولا تجيو للحمام. نمشيو للحمام ولقانا من غير نجيو قبه قبصلي كيشاو حكه وصابونه. اشنو؟ قبه قبه قبصلي كيشاو حكه وصابونه. قالت لها وحده، قالت لها الا ما سكتي نديرو لك في السطل اللي جاي طل، وهي تقول لها مالك ما ديري ليا في الحمام اللي جاي يحك. والله الا واعرة وحق الله. قالت لها والله ما سكتي ندير لك في السطل اللي جاي طل، قالت لها علاش ما ديري ليا في الحمام اللي جاي يحك. يلا نوضي. ايوا خليكم معنا ولا. قطعي تجي من الحمام. نجيو من الحمام ونكملوا معكم الفيديو، يمكن غادي نكملوا هنا ولا المهم في الحمام كاع. في الحمام كاع. يلا نجيب لكم بوسيطة معاكم. يلا طفي. والله يلا يلا بوسيطة. وحنا جينا من شكون شفت؟ حنا جينا من الحمام. جيت مشيت انا بشرى حتى هي طاحت كومة، حتى هي مريضه جاها الريح. ما جاها الريح، هات الريح هات الريح. جاني هات الريح اخوتي، عرفتي طنعطس وجاني بوخنيشيش في الحمام كله. في الحمام كتغسل بالماء السخون، قالت لك الماء طايب باش نغسل. عرفتي الحمام كنحس به فيه التبوريشه. باين شي كانت الريح هات الريح. والله انتي اللي عاديتينيش بيني وبينك اختي، مشيت عندك قاعدة عندك العالم كله، انا عندك العالم كله مريضه. قال لك فيروس هذيك كورونا ولا ما عرفتش شنو شي مرض. قال لك عودوا شي دوك المعقمات وداك الشيء، عود بنادم يغسل يديه. والله راه شنو سمعت داك الشيء اللي كان. خافوا عليا عظيماتي وحق الله يا خوتي. خافوا عليا عظيماتي المعقمات المعقمات المعقم ولا سميتو. انا كنضحك وحق الله العظيم. تعقيم تعودي تعقمي يديك يا بينا تبيع داك المش من دارك. ايوا الله يهدي ما خلق، والله يعمل صدر ربي تفهم صوتو. الخواطر يطلع الخواطر الخواطر زعما. وصافيه لبن خلاوها المصريين والاخوة حدا الدنيا. صدق الله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا شنو نقول لكم، عمرو ما يتخص. والعزيز على ميمتو عمرو ما يتخص. ايوا نضحكوا نضحك وحق الله، نضحك شوية. حنا معنزه من صدري. الله يحفظك. دابا تشوفي الكومونتات اش بيدخلوا السبات ثاني عندك. واللي بيسب واكلين شاربين ما واكلين ما شاربين، اللي بيسب يسب، اللي بيقول شي حاجة يقولها. والله ما نتسوق لشي حد، ما عرفت ما نكذب عليكم. دوكا انت عرفتي البال الكومونتيرات اللي تيداروا. اللي بيقول شي انت صاحبتي تيدخلوا تيبقاو يسبوا زعما باش. واش حباباتي جات عندي اختي وتصالحنا، واش فيها شي مشكل؟ هيا مرت كاع طحت وجات عندي كاع. شوفوا شحال دوزنا المشاكل والصداع. ايوا الاخوة حتى الدنيا. ايوا لا اله الا الله. حنا مشينا للحمام تحمحمنا، حنا جينا جيت عندها انا هنايا. ايوا قال لك راه المصارن في الكرش تيتخاصموا العالم كله. ايوا هادشي اللي كاين. والله يهدي ما خلق وصافي. ها حنا رجعت مياه المجاري وصافي. لحظة صمت، مرة عندها مرة عندي. طنوضو تاني شي قربانة أخرى. ايوا لا اله الا الله. الله يهدي. قال لك راه هادي بنادم الا شرفتي هي ديالي انا وياها نيت. ايوا لا اله الا الله. ولا لا خدتكم باك عواشركم. الله يخلي لكم وليداتكم وصحتكم يا ربي يا كريم. ولا لا يمحنكم ولا لا يقهركم. ديما قناة زهراء أم أيوب. كومونتيرات جيمات لايكات. لا يخطيكم الحدادات.